تبقى عشيرة جويبر تقدم خدمة للزائرين الإمام الحسين. سلام الله على الإمام. شنو الخدمة جاي تقدموها للزوار؟ الخدمة احنا هنا نوقف، يعني نقعد ويا الصلاة، قبل الصلاة، ها. إن شاء الله. مالت الفجر نوقف لحد ما يباتون الزوار ويرحون، نبقى وياهم الوحدة بالليل. تفضل تغدى جاي. الزاير ايش يحتاج؟ ايه. لابسة احنا الزوار. بخدمته. قواكم الله، هلا بيكم. هذا ماجورين. ربك عشيرة جويبر المجاهدة، يعني هي كعشيرة مجاهدة قارنت النظام السابق، حسب النوع. وانتم هناك يعني نصبتوا مواكب لخدمة زائرين أبا عبد الله الحسين. سلام الله على ابو عبد الله. فاحنا زاير ايش يحتاج من اكل، من منام، من يعني اللي يريده شيء اللي تفضل يحتاجه تغدى جاي. احنا نوفر له. ايش قد صار لها الموكب من نشأته؟ والله من 2013. بارك الله، بارك الله فيكم. كانت امي الله يرحمها. الله يرحمها. اي والله، هي اللي اسست هالموكب. ان شاء الله موفقين ان شاء الله. رحم الله وهذا والديك. تلقاه المقطع على اليوتيوب. واحنا قناة بخدمة العراق الزوار العراقي. وبخدمة الحسين. رحم الله والديك.